تركت ما كان لي بقي ما بدخي ما إلا ما لي يا بحاجتي لنا تركت ما كان لي بقي ما بدخي ما إلا ما لي يا بحاجتي لنا أبلي تلاسما رضا لهم جهات لا إله إلا لهم محمد أرسله الإلهم جزاء أكرم الكرام سرمدا أحبده بخدمة لأحمد يخين الأسامح الآلام كلمة سعادة الإسلام نجاني الحفيظ أمس بهما من كل سهم قد يجر وهما أسأله لقاءه يوم لقاء بكل ما رديته لي مطلقا أبلي يا رب الورى لهم مربون لا إله إلا لهم وخيتني الكفر مع الإسرائيلين فتدني الحلم مع الإدراكين لأبلغاك مؤمنا ومسلما ومحسنا نفعا لمن خر أسلما وجهت لي نصرا لدى الأحداء وعندهم صفيتني من داهين طيبت نفسي في اقترابي يا كريم فلي يهب دوام سكر لا يرين أمسيتني بالجود والإحسان يا خالق الجن مع الإنسان أسلسين في البلاد قد بقوا وأكثروا فيها الفساد وطخوا ليردهم يا ذا الجلال روضا ففاخصني ووهبت فيدا أعطيتني من الفيود ما يقود لجنة الخلد ويكفيني الوقود أعطيتني من الفتوح ما أريم بي شكورا لك يا باقي الخليم لك توجهت بسكر برجس وخيره من بهد ما الوحد نجس أنجزت لي وحدك في المحرم رأس السور ورئيس الهرم ربيتني 5 سنين وحدك والهام لي أنجس ربي والجود يا داهم الوهود والوجود أحسنت يا ربي خراي في البهور ولي قد سخرت كل ذي دهوم لك علي السكر في فضلا علي في طوبايا بما يفوق صن من رخبايا يا ربنا بجاي من صن السنن جدلي بخير السكر في دار المنن بارك لي اللهم في بنائيم وجله للسكر وللسنايم اجل بيوت ربي مهما ساجدي سعادة لراكهن وساجدين ربي سيان كل من فحل لي سيحن قيورا وتصحصح للي كافي دواما يا كريم عني من بي تحلقوا محن بالمني نجي جميع من تحلقوا بيا من كل ما يدرهم يا ربي اجل جميع الخير أني برسول صل عليه والتصق لي خير رسول فجهتني بكرم فلتفجعي قومي محن برؤيتي يا مال جهيم يا من لوجهه أهوب وعاجلا إن سأكون لي هاجلا وعاجلا حديتني فلتحد قومي بيا ولي يكن وكن لهم يا ربي اجل حياتي نفع أهل السمني اجعل حياتي نفع اهل الثمن وخيرهم وليكن بعملي لتولي الحمر وفي باركا يا واحدا قد جعل ان تسارك لسخر الهدى على بصرايا في البر والبحر وسط خرايا هل يمن اليوم بالكمال في الحقد والاقوال والاحمال اجعل حقائدي وقولي والعمل كامله ولي صفوق العمل لكمل النيات في قصوري عبدا خديما ولتدم نصوري مدى حياتي ماكسا في توبا وتقني بجائه القطوبا يا الله يا حفيظ يا سلام يا من له اقضي والكلام نجي اخايدي من الفساد
ونجبه من الكسادين وجهت للأكرم والحفيسين كل بمحناي وبالملفوسين وخاني الحفيس قيد من ستام بجيشه ولي يديه بسطام أرب مني خاسرا بسجما بأهل بدر قد يتيب للزمن بأهل بدر الكرام أرتجيم منه تعالى فتح كل مرتجيم ناجيت من بهم إدايا عنيم كفى وكان لي بهم بالمنين أسأله ربي بجاي أصحاب النبي الهبيم أبلي نجاة وأمانا ورديم لما أساو والتصغ لي خرديم أطلب منك الأحلى والأولاد وأن تسخر لي البلاد صغلي ما فاخ مرادي سرمدام في كل سيح وحياة أحمدام أدني يا حفيظ في محنايا بما يفوق صن يا خنايا أدني يا حفيظ في مغنايا بما يفوق صن يا خنايا إليك قد وجهت وجهي يا خريب يا خير من له توجه القريب قدي إليك برداء وبصر وبدلا لي الثلاثة عصر وجه لي البدل توجيها يدوم في كل سيح يا سكور يا قديم يسرت لي في البحر فلت يسرا في البر لي جملة ما تحصرا هلمتني في البحر فلت علم في البر وهل كلك لي كعيلم قد لي من الحلوم والمرادي ما فاخصني من الأغراض وجاهلا بيائي أبلي كوني بسر الأوليائي ناجيت من لا يخلف الميهادا لهم مهيدا خار لي مهادا أصله فوصي بليل يردي وأن يتيب كلك لي في أرضي فتاه جلي بالمخار الأصنام وليعب سيادة وحسنام ليخد دواما كل ما يبصر بجاه من سماته مبصر تفضلا حلي في أوتاني بإسمة ولي الشيطاني أبلي فراخ كل ما لا ترام ولي وجه كل خير نرام وجه لي السلام في دار السلام وكل ما أساء منك يا سلام كن لي في طبا برزق طيب بلا حساب وحياة طيب لك سكوني بالفروض والسنن فسق لي المنن في دار المنن لك ارتهالي من البهوريم للبر اسنت مهور الهوريم اجل بيوتي كلها مساجدا وبي بصر من يكون شاجدا جدلي بكوني بسر كل مسلمين ولي يساخر كل من لم يسلم أن يهت كل ما عليا دنيا وأخرى ولتدم لي الطيام لأب سهودا عن دليل يخنين في كل سيح أبدا يا مخنين نصف هذه من السلامين وتهيني بدينك الإسلامين أبقيتني وحاسدي توميتوم يا من به أحيا ولا أموتوم صارخ حقد ومقال وعمل وخلق وليكمل الأمل اجل متابيب بيوه أكبر رداك وجهني بسر الكبرى لجد بكون كل ما تولدا من يصالحا يصفي الخلدا حطه باليوم وجه الكتب خير رداك وسعادة الكتب يا الله يا رحمن يا رحيم يا أكرم صليا على من سميا نبي رحمة وآله الكرام وصل به وهبه لي المرام فاستقم كما أمرت ومن تاب معك ولا تتقونه بما تعملون بشير فصنع بكون رسول الله في سفر لنا الوسيلة في مكس وفي سفر أسقى الصلاة الذي في الخلق سوده عليه بالآل مع أصحابه سمر سلام رب كريم نافي سمد حلا وسيلة المختار من مضر تسليم رب خني لا شريك له حلا سفيه عند البحر سلخرر قلبي إلى الله بالقرآن منصرف وللصلاة بتسليم على وسري محمد جنتي عن كل محلقة وجنتي يوم ترمي نار بالشرر كلي لربي تعالى وحده أبدا ساخدمة للبصير القاسي في الدرر محمد من به جاد الربيع لنا فالحمد لله رب الجن والبشر الحمد والشكر في سر وفي علن لمن رجوت به لقياه بالبصر إني أخاطبه والجود منسكب إلي منه وإني فزت بالسوار من نافه واسع يقني بلا سبب أحوي المواهب دون الكسب والخطر ربا فهادي وأوصالي وأوصلني بكونه المخني الوهاب سالخدر تأتي مناي التي قد كنت أعدل بها إلي من حداني اليوم بالفقر وجهت وجهي له مستخنيا أبدا به ولست لذي فقر بمفتقر محمد نور قلبي أستنير به ورفقتي أهل بدر مدة الحمر نجاني الله من أهدائي اللهم بهم ورمت بهم إن راض لي عصري تحيت منس سمان خائفا وجلا أسكو إلى الله سا جهل وسا خبر أنا ابتلي الله بالمقتال مبتهلا وأهل بدر سمعنا السير والحذر بهم رجوت من الحدي جوارهم دنيا وأخرى كما لي قد قضى وتري محمد زهرت جهلا سيادته لكل خلق ظهور الشمس والقمر عليه صلى بتسليم بلا حدد من كونه لي أخناني عن النفر كون المكرم لي أخنا جنابيها كد الجهاد وكد الكسب والصهر
وجهت وجهي بقرآن أرتله إلى الكرام الذي خدار بالسفر لا زلت أشكره بلبس في خلدي وفي التدبر بالتجويد والنسر أسأل كل أسن حني السلام به وبالصلاة بتسليم على البشر تسليم ربي على من لست أشكره إلا وأشكره بالمرح في صبوري طوبى لنا إسخذ السكر الحكيم لنا نري به الله في ليل وفي سهر خبنا عن الخلق للخلاق نحبره في السر والجهر في أمن وفي ستر وخاني الله بالقرآن كل أسن وبالصلاة على سجود كالمطر أسقى صلاة من الله العلي على خير ورى محسلا من طيب عطر الله أسهل بالمقتار سيدنا كوني سيدا بلا كد ولا كدر الله أسهل بالمقتار سيدنا كوني سيدا بلا كد ولا كدر ناجيته راجيا كوني له عبدا وكونه لي في دار النساء يسر ناجيته وهو قحار يسخر لي بغيره كل شيء شر وسيع عسر هو الكريم الذي أرجو كرامته حتى يكرمني من كان سع سخر بكونه الواسع الفتح رمت هنا من الفتوحات والتوصيح بالبصر مسكت بالسكر والبيداء منصرفا عن جملة نبست تفضي إلى الدرر أدل الكتاب بتفسير وأحبده به دواما بلا سكن ولا دجر تركت لله ما لم يرض لي أبدا في السر والجهر بالبيداء والصور حليم حلمني القرآن دون حنن والخلب النوير والنوير سرمدا بصري ملكني اليوم أسرارا تلاسمني وتكفني سلة يا ربي محقدر ليجد بتوسعة تنمو بتكرمة دنيا وأخرى بلا حجب ولا بتر وجه لي اليوم يا وحاب جملة ما أرجو لديك وسلمني من النكر نقل فهاد ما الأوزار من درن بالاستقامة دون المكر والخرر بكونك المخني البر البصير عدم ليبتغى والخنا والبسر ساندر بكونك المخني البر البصير عدم ليبتغى والخنا والبسر ساندر صلى الإله بتسليم وبارك ما يغلي بلا سلب منزع على القمر يغلي جنابي بلا كد ولا سبب لكونه لي بالمختار من مضر رافقت أصحابه بالقلب أخدمه إلى لقاء الذي لي كان في السفر فسيكفيكهم الله فصنع بإنجاز وحد الأكرم الكافي الواسه النافي المصلي لعكافي ساخ الحطايا بلا كد ولا سبب لنا بفيد كرب دابت وكافي يقود لي كل يوم ما أفوس به في سرمد وهو رب ليس بالجافي كفاني يدرى والأحدى دون عنا بلا سيوف وأرماه وأرجافي فصنع بوحد كريم جلح ولد وعن أصول وعن أحل وأخلاف يقين يدر كون الله لي أبدا يقين يدر كون الله لي أبدا لكان جل بإنجاه وإتلاف كفاني الله بالمختار كل أسن وأهل بدر سهاب المصطفى سافي هو اللطيف الذي يسقي سوي سمعين قد ساخ للكهس صاحب وإرساف مع الذي كان في قلبي بتربية والحفيظ السلام المانه النافي الله أدخلني في إسنه كرما خرقت فيه مهل ماهي بأكنافي له حياتي وموتي وحده وله سري وجهري ويخنيني بآلافي له اتجاهي مهل ماهي بسيحته وأرتجي كوني البصرى لأسلافي هداني الله بالهادي وأشكره يا رب بتسليم على الكافي والله يحسمك من الناس وخاني عفيس قائل جل مانهم جميع العصا والخير لليوم تائهم أجارني القهار من جملة الهدى وخانتهم أرماؤهم والمدافهم له جل كلي وهو ربي وعافسي به ينتفي حن البلاء والوقائهم له جل كلي وهو ربي وعافسي به ينتفي حن البلاء والوقائهم له سر عبدا والمقفى وسيلتي وأصحابه أسر الأحادي أضارهم هو الله يحميني ويحمي جميع ما ليختار في الدارين والله واسع يقيني العزى فضلا ويحطيني المنى به تنتفي هني دواما قواتهم حليم حكيم عليم حكيم قد حماني بحكمة ويكفي جنابي سر ما هو واقهم صلاة وتسليما من الله أبتغي لمن كان بالتاهات عبدا يسارهم محمد المنجي دواما خديمه مع الآل والأصحاب نهم المطابهم كريم به أرجو من الله حسمة وعافية الدارين والله نافهم من الله رب الناس أرجو سعادة وأن يقبل الأحمال والله رافهم نجاتي وإنجائي وأفسي استقامة أهاولها بالله والقلب خانهم
إلى الله بالقرآن والسنة التي حدث بي سرفت الكل والقلب خاسهم له سرت بالقرآن عبدا خديم من له قدمتي سوقا له وهو صافهم نبي الهدى بهري ندى ديخم العدى من الدود ينفي الفقر والصيف خاتهم إلى المصطفى خير البرايا محمد صلاة من الله الذي هو جامهم سلام على الماهي مع الرسل والملا من الواحد القهار من هو مانهم وحفصا من كل شيطان مارد وجهت وجهي إلى رب الورى الوالي قولي له ما أحمالي وأحوالي حطني وأهلي وحطمالي وهد ولدي أن الأسى كن لنا في كل أهوال فارق يا رب تدبيري بكونك لا بكونك لي قن الأسى وتسقلي فوق آمالي فارق يا رب تدبيري بكونك لي قن الأسى وتسقلي فوق آمالي سلمت نفسي فتبت اليوم ساندا من لفر مني تقبل كل أحمالي إم الختيهات بدلها على ديك ردا حتى أخذ الهمر قيرات بإسجالي ملكني النفس واجهل عادتي أبدا عبادة الله وصلني من أخجالي نبست جملة ما لم ترله أبدا لليوم كن لي وليوم كن لي وانصرني بترحالي كمن رجوهي إلى توبى تكرمة وتصلح اليوم بالتكوين لهالي لزخ جميع الذي أرجو بلا كلف وخصم به واصرفني على أسكالي لعب بفضلك يا وهاب يا ملكي دنيا وأخرى نوالا كلا أشكالي صفيتني فلتخذني بالمنى كرما إلى بيوتي وإخواني وأطلالي يا من له القهر لقهر كل سيح وجن وكل عاب بإتقاء وإطلال طيبت نفسي فاحب لي سكر في وطني مع السلامة واحسبني من أقتالي اسرق قلوب الأهالي يا خدير مهن لنصرتي ولترد لي كل مقتالي ناجدك اليوم بالإيمان سايا ملكني اليوم تصريفا بلا سبب واذكر بيوهي وأقوالي وأفعالي اسرق جميع الذي لم تره أبدا أني وجد لي بلا كسب بإيسالي ربيتني برسول الله سيدنا فاليوم أصلي به قلبي وأوصالي دعوت ملتمسا منك الصلاة على خير ورى بالملايا الله يا والي فاذكروني أذكركم واشكروا لي ولا تكفروني فكري وقولي وأحمالي إلى الباري ذكرا وشكرا بإقبالي وإدباري الحمد لله رب العالمين على فوصي بإدمان تصبيه وكباري ذكري وشكري له ما يست منسلخا من كل شيء يراعبا لكباري كلي له طائبا من كل مفسدة وهو اللطيف بأطفال وكباري رجوت منه تهالى ليوم نيل منا بلا اكتساب ولا كد وأكدار وجهت وجهي له والقلب منكسر عبد الصمدي كني ولفتح وثقتي ومقداري اذكرني اليوم يا مغني بخارقة وما بحيبي وإسنادي وإسداري ذخري وكنسي وقبه دهر كونك لي ذخري وكنسي وقبه دهر كونك لي كون مرادي الذي أرجو بأسفاري كون بجودك ما أرجو هنا وقدا وتمهي بمهن يا خير قفاري كون بجود الذي يسطو بأسفاري كون جميع الذي أبقي بلا سبب يا الله يا خير وحاب وخحاري ملكني اليوم يا من لا سريك له خير الحطايا بإسرار وإجهار وجهت لي استقطراب ما نسيت به كوني خريبا من أرساخ كأمتاري أنت الكريم الذي وجهت لي كرما يا خير مخل له يسكو الأساطاري سكري لك الدهر يا من كان لي أبدا كم المرادي في أهلي وأقطاري كون كمالي في سر وفي علن يا ربي بالمصطفى والتقدي أوتاري ربيتني يا إلهي لا أسأل بكم مديم السكر كذا سكن وأشعاري وجهتني بالمنايا ربي دون علن وردت لي جملة الأهداء بإسعاري أنت الحفيظ الذي أبقي وقايته قني جميع الذي يسطو يدهو إلى الحريم أنت الحفيظ الذي أبقي وقايته قني جميع الذي يدهو إلى العريم لكن سلافي بسكر لانتهاء لهم لعب جميع الذي أرجو بأسكاريم يا رب اللي اغفروا عني ملهيوب معها وسكن نفسي وكملها بأفكاريم وسقت بالله والإيمان أطلبه منه طهلا بلا شك وإنكار لله أسلمت وجهي اليوم ملتمسا منه الكمال السياتي بأبكاريم إليه أسلمت أبدا بنبي أهبلي سكر في أبد سكرا رديت بإجهار وإسراريم فجريانا بها علم في فؤادي أيام وهاب وجه فؤادي صرف أسراريم رقيتني يوم كملني وسق راضي لي سرمدا ولترد لي كل خراري وجهت لي يا إلهي ما قنيت به يا خير مغن سكور واسه باري ناجيت كل يوم سكرا وانصرفت إلى متين
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا ومولانا محمد وآله وصحبه. وجعل قصيدتي هذه حصنا مسكينا لكل من تعلق بي من الناس، آمين يا رب العالمين. اللهم إنك حققت رجائي فيما ظننت وأنت أكرم عند ظن عبدي، إن ظن عبدي فيظن بك ما شاء، فبذلك ذكرتك بهذه الأبيات متبركا بقولك فاذكروني عند عبادك الصالحين ذكرا أسعد به يوم بالخيرين، إن شاء من يكفيني الضيرين. فاسد قلام اليوم بالخيرين، إن شاء من يكفيني الضيرين. أقرضت رب الله كوني عبده وخديم عبد الله في الدارين. ذكري وسكيني قد كان لي في حبيبي المختار في الكونين. كافته سبحانه عند العداء وأطاب النصر العام في الاثنين. وانتشكوا لقابل كف الأذى عني وعني يصرف النارين. وجدت وجيلي ساق المنى لي وحده ويقيني العارين. ناجيته وأجابي باللذبه أسس المختار كالجارين. يا رب صل وسلم في سرمد أبدا على من جاد بالبشرين. على البرايا خيرها دون امتراد مرح يكفيني الشرين. لبي لك صار عزي ها هنا فقني به أبدا أذى الحرين. كنزين كتابك قد جانا به ذكرا حكيما يكشف الغمين. ربح التلاوة والصلاة على النبي فقط لهما أذى ذلمين. ربح التلاوة والصلاة على النبي فقط لهما أذى ذلمين. كتيب عن والكاتبان الشواهد لمشهور بذا مع البحرين. مسكت بالقرآن عبدا للعلي ويقيني الضيرين بالخيرين. فاذكروني أذكركم واشكروا لي ولا تكفرون. فكري وقولي وأعمالي إلى الباري لكن واشكر بإقبالي وإدباري. الحمد لله رب العالمين على ضيب إدمان تسبيح وكباري. لكي أسكيده ما عشت منسلخا لكل شيء يرى عيبا لكباري. كلي له تائبا من كل مفسدة هو لطيف بإزفار وكباري. يرمي تعالى اليوم نيلم بلا اكتساب ولا كد وأكداري. ويأتي وجيله والقلب منكسر أظنه في الترابي ثم في داري. نايته فتاح ومقتدر وطيب إلهاما بإقداري. يا الله يا بر يا فتاح يا صمدي كلي ونفتح وزد حظي ومقداري. أكن اليوم يا مغني بخالقة وحي عيبي وإسعادي وإصداري. ذخري وكنزي وخبر كونك لي خير المرادي الذي أرجو بأسفاري. خير وجودك ما أرجو هنا وغدا ولهم عيبي معا يا خير غفاري. رافقتني في مسيري كنت لي خلفا هل يرضي يصدو بأغفاري. كل جميع الذي أبغي بلا سبب يا الله يا خير وهاب وقهاري.
ملكني يا من لا شريك لك، خير العطايا بإسراء وإجهارين، وجهتي ذا اغتراب ما نسيت به، كوني غريبا من رزاق كأمطاري، أنت الكريم الذي وجهت لي كرما، يا خير مغن الذي يشكو الأطاري، ذكي لك الدهر يا من كان لي أبدا، كم المرادي في أهلي وأقطاري، كون كمالي في سر وفي علن، يا حبيب المصطفى وتقضي أوطاري، ربيتني يا إلهي لا أزاغ بكم، ولي مشكوك ذا شجع وأشعاري، ويثني المنى يا ربي دون علن، وطيمت الأعداء بإذعاري، أنت الحفيظ لي أبغي وقايته، قيدني علي يدعو إلى العاري، لك انصرافي بشك لا انتهاء لك، ليجمع لي أرجو بأذكاري، أبي لطيف عني كل عيوب معك، وزكي نفسي وكملها بأفكاري، وثقت بالله والإيمان أطلبه منه تعالى بلا شك وإنكار، من خالفوك بإشراك وإصرار، كيف هبني الشكر في أبد، فكن رضيت بإجهار وإصرار، فجينا بعلم في فؤادي يا أهود الفادي فارفع أسراري، لقيتني اليوم كم مني وسوق غربي، اثمنت لي كل غراري، وجهت لي يا إلهي ما غنيت به، يا خير مغن شكور واسع باري، هيت كل يوم شكرا وانصرفت إلى وتي المقفى بإقبال وإدباري، إن الله ويشبرون محسنين، نحمد حمدا يكف عنا ثم نصلي بعد علي به نمت وحدا، المطول ماحي الملاذ المنجيك، من خصه حبيبه بالفلج، نصبه بعد الصلاة والسلام عليه والآل وصحبه الكرام، يعني تغشته في غاهك وباطي وشرة للقادم، هو المقدم المكرم الشفيع، فرغي خصه بذلك البديل، من يهتك سترا سترا بجاه من لولاه لم يبدو الورى، عليه خير صلوات بالسلام وآله وصحبه بلا انصرام، أزكى صلاة تدفع المكائد، تنصري عنا سريا وتغيظ حاسدا، ريث ظهري وظهور الجمل، ويتعلق لنا في الذل واحد القهار والجبار، المانع الحفير وهو الباري، الصمد يا مكرم الأبرار، ناصرهم في السر والجهار، سقوب الناس أجمعين نفسي حتى نقيم الدين، بداية خير العالمين أجمعين وآله وصحبه والتابعين، أبعيه سلما مصليا وآله وصحبه وهبليا، يقين قلب كي أكون الصابرا، أيبا فقط مصابرا، أسبابك بالجاه المنتحى، عليه صلي ثم استردم وافتحا، لا إله إلا هو لسان شكري من بعد ذكري، بغير مكري لذي الآلاء إلى السلام أفضي كلامي، بلا ملام ولا قلاء أفضي لساني مع الحسان، لمن كساني ثوب اعتلائي، لقد بدا لي كون الهدى بلا جدال، ذوي العوائي
الله ربي يروم ما لا يريم بعد احتوائي أشكى اشتكائي بعد اتكائي بلا انصناء إلى مرائي لهو النحوت وما هفوت وما صبوت إلى مرائي أثنى فتوني معتي المتون مع المتون بلا جرائي هذا المريد على الألاء بسم الله الرحمن الرحيم اللهم يا رحمن يا رحيم صل وسلم وبارك على سيدنا ومولانا محمد وآله وصحبه وجميع عبد الرحيم رحمة لجميع العالمين آمين يا رب العالمين. الله قد زحزح الأحزان والحرجا عن أمة المصطفى من طيبه أيجا لقد تبين أن الله خالقنا قد قدم المجتبى والنور قد بلجا مالكنا ومن أحب رسول الله من بهجا الهدى نهجا لا شك أن رسول الله لا شك أن رسول الله سيدنا أقرأ بخير الخلق جاد فجاء بالإسلام عن ضرر مسنة المصطفى قبل الحججا من حيض الإحسان عن تعبين كما وقد ضر والأعداء واللججا محمد صلوات الله في أبد عليه في حزبه قد قاد للأرجا ليس البر أن تولوا وجوهكم قبل المشرق والمغرب ولكن البر من آمن بالله واليوم الآخر وملائكة الكتاب والنبيين وآت المال على حبه ذوي القربى واليتامى والضراء وحين البعث أولئك الذين صدقوا وأولئك هم المتقون ما شكري أبدا تصلي على النبي أحمد يا أيها اليهود والنصارى باعث المنتقم الجبار سبحانه هو الحليم والصبور بحمله بارزه كل كفور أذكر التوريت والإنجيل فيهما التكريم والتفضيل أسمع إذا لم تعملوا يا به وصاكم المفضل أبي جاء أتاكم موسى ومصر به جاعي